السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم؟ أنتم بخير؟ أتمنى لكم في صحة جيدة. تلاميذ لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس وديروا لايك باش يوصل لكم فيديو جديد. بخصوص هذا التعليق اللي وصلنا بعدا، كاين مجموعة من التعليق يقول لي اعطيني واحد شي تمرين ديال لا دغوات دو لي بلون. بزاف الناس كيقول لي عطيني واحد التمرين، فان شاء الله بحول الله غندير لكم هذا الفيديو. هذا هو اليوم غندير لكم هنا باش تستعدوا الفروض. قلت لي تعليق اللي كتسيتو لي كتقول لي راه عندكم الفرض عندكم نهار الخميس ديال الدرس ديال قلتو لي نتوما ديال ايكاسيو كار تي زين دو لين دغوات. هذا راه ديجا شرحنا لكم في الفيديو، شرحت لكم فيديو السابق. فاذا بلا نعود لكم هذا اليوم هذه قنعود لكم ندير لكم دروس من بداية نقطة صفر. فاليوم غنبدا لكم هو لا اكزرسيس 2. هو قال لك on considère le point A 2 3 B 5 moins 1 C 1 7 et D X Y moins 1. السؤال الاولى قال لك اعطيني واحد لو نوبر، تكملني واحد لو نوبر ديال اكس و يكريك دي بوغ دو لو كو ا بي سي دي اي سوا على ان بارالي ليلوغرام، يعني ديال متوازي الاضلاع. صافي، هذا هو التمرين غندير لكم بهذا السؤال اللي عطاه لكم. مطلوب منكم غديروا تعطيوني واحد اكس ديال العدد بين ديال اكس و يكريك يدير في هاد او بي سي دي يدير سوا في بارالي ليلوغرام. والسؤال الثالث اللي عطاه لكم هو سوا او اي جي ان روبير orthonormé on considère le point A moins 1 1 B 5 moins 1 et C 4 6. La question numéro 1 قال لك احسب le coordonnées de le point et un milieu هذه المنتصف ديال le segment AB. ثم قال لك السؤال الثاني قال لك حسب لي واحد ديال لي كوردوني دو لي بوين دي لي سيميتريك دو لي بوين. لي سيميتريك شنو نقصد لي سيميتريك؟ سيميتريك يعني كتعني مماثل ديال لي بوين سي par rapport de rapport de A et d'accord. مانتونو غادي ندير لكم واحد التصحيح ديال التمرين رقم 2. الا مشينا مثلا رقم 2 كيقول لك لي ديتيرميني. انا نقول لكم واحد الفيديوهات، نقرب لكم الكاميرا هذه. هذا لي ديتيرميني لو نومبر x y pour le que a b c d soit un parallélogramme. عندنا A B C D هي soit un parallélogramme. C est seulement عندنا C ب A واحد المتجه ديال A B كتساوي ديال دي سي، يعني اور A B. عندنا كاينه 5. اش غندير هنايا 5 في هذا كنقصو منها 2 عاد كنديرو ناقص 1 عاد كنديرو ناقص 3، يعني هنا 5 غادي نضرب في هذا وهنا 2 غنقصو منه 1 فوق الطريقه اللي كنشرح. دونك اش غندير هنايا هاد ا بي يعني 3 ناقص 4، يعني 5 في 5 ناقص 2 كتعطيني 3 ناقص 1 ناقص 3 ناقص 4. مفهوم؟ يعني بويسكو دي سي الا كان عندنا مثلا ناقص 1 اكس وناقص 7 ناقص اي ناقص 1 او و اب بي، يعني متجه ديال اب بي هي 3 على 4 ناقص 4 عفوا، يعني موان 4. الوغ اش غنديرو هنايا؟ عندنا اب بي
سي دي يدي سوا المتوازي أضلع يسمى هذه هي متوازية دي سي سلومون يدي إذا كان أو وحدها إذا كان مثلا وحدها مثلا يدي سي إذا كان مثلا مثلا واحد ناقص إكس كتساوي 3 والسبعة هي سبعة مثلا إذا كان مثلا السبعة هذه كتقول لك ناقص إيكغيك ناقص واحد كتساوي ناقص 4. علاش؟ لأن دي سي كتساوي أبي يعني سيتادير على سمينا هذا يعني اش نقولو هذا يعني سيتادير أن هو عبارة عن إكس يساوي واحد ناقص 3 يساوي ناقص 2 مفهوم؟ ثم إيكغيك يعني اش كيعني هذا؟ ماذا يعني هذه؟ سيتادير أن هاد إيكغيك كتساوي 7 زائد 4 زائد 1 يساوي 12. دونك غادي نعاود ندير لكم فرنسي نقول لكم إيكغيك إيتيغال دي 7 بلس دي 4 بلس 1 إيتيغال 2. دونك إكس إيتيغال موان 2 إيكغيك إيتيغال 2. La solution, l'exercice numéro 3. Le calculer les coordonnées de le point de E et le milieu. هي منتصف عقلوا مزيان. راه قال لي كالكولي لو الكوردوني يعني احسب ديال الكوردوني ديال البوان ديال النقطة ديال اي المنتصف ديال لو سيغمون ابي داكوغ. اذا اش غنديرو هنايا؟ اذا قال لك عندنا مثلا سي ودرنا اي هي كتسمى هي المنتصف ديال ابي. اذا اش غنديرو هنايا؟ الور غنديرو اي عندنا اكس ا زائد اكس بي على جوج و y a زائد y b على جوج. يعني بالفرنسي اي اكس ا بلس دي اكس بي سور دو y a بلس دي y b سور دو avec x a plus de x b sur 2. يعني أن عبارة avec إذا كان x a زائد x b كتساوي جوج. إذا كتساوي إيتيغال موان 1 بلس 5 سور 2 يعني ناقص 1 زائد 5 على جوج كتساوي جوج يعني إيتيغال 2. وعندنا مثلا هنا اكس y a pardon y a plus y b sur le 2 est égal 1 moins 1 sur 2 est égal 0. C'est-à-dire des c'est-à-dire et des 2 0. D'accord? Le coordonnée le calculer les coordonnées de le point D. C'est des symétriques de le point C par rapport à E. Le point D et le système de le point C par rapport C et seulement C est milieu de il y a des DC, c'est-à-dire il y a maintenant X il y a X E كتساوي اكس سي زائد اكس دي كعلى جوج. معنى الثاني كتقول لك ان ايكغيك اي كذلك كتساوي ايكغيك سي زائد ايكغيك دي على جوج. إذا دونك اش غنديرو هنايا؟ غنديرو هنايا عندنا واحد زائد اكس دي على جوج كتساوي جوج و 7 زائد إيكغيك دي على جوج كتساوي صفر. يعني لو دو إكس دي كتساوي جوج مضروب جوج ناقص 1 كتساوي 3 ثم إكس دي يساوي جوج مضروب صفر ناقص 7 كتساوي ناقص 7. يعني باغ سويت عندنا دي 3 ناقص 7 صافي. غادي نسالو هاد الحصة هادي لأننا غندير لكم راه سلسلة هذا هذاك السوليسيون اللي كنعطيكم الاكسس هي عباره عن سلسله وهذا كنجيب لكم من الكتاب ديال المدرسي اللي كاين عندكم. الا ما عندكمش كتاب مدرسي نقدر ندير لكم على شكل فيديو
الى حصة مقبلين ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.